مرحبا يا أصدقاء. أعتقد أغلبنا ممكن يتحمل جودة فيديو تكون من متوسطة لسيئة، بس صعب نتحمل جودة الصوت تكون رديئة لأنها من جد تضايق. فالدي نويز والدي ريفرب والماسترينج والهارد ليمتر كلها من المؤثرات الصوتية اللي بتحسن من جودة الصوت بشكل رهيب وملحوظ، وموجودة في الإفكتس بانل في بريمير برو. ففي هذا الفيديو بعلمك كيف تحسن من جودة الصوت وتعالج المشاكل اللي ممكن تكون في مقطع الفيديو. وطبعا شكرا لهذه التأثيرات ما صار لازم نرجع ونصور الفيديوهات مرة ورا مرة، وأحيانا يكون صعب أصلا التحكم بجودة الصوت لما نصور بمكان عام أو مفتوح أو بالخارج. فخلونا ننتقل للكمبيوتر ونبدأ الفيديو. نبدأ بحل أول مشكلة، وهو لو كان عندنا المقطع الصوتي فيه صدى من التأثيرات اللي ممكن نضيفها أحيانا على الفيديوهات أو جزء من الفيديو عشان يعطي إفكت معين، لكن غالبا لما يكون فيديو طويل يكون صوت الصدى جدا مزعج والمفروض إن نشيله منه. فاللي احنا بنسويه نسحب أول شيء الفيديو اللي احنا نبغى نشيل منه للتايم لاين، نسحبها بس بهذا الشكل دراج هنا. لو كانت واجهة البرنامج مختلفة عني أو أنت لسه مبتدئ في بريمير، ممكن تكون لسه ما تعرف إنه ممكن هذه البانلز نحركها بكل سهولة ونحطها بالمكان اللي نبغاه بحيث إنه يتناسب مع طريقة عملنا. لو في أي شيء ما نبغاه ممكن نضغط من هنا على 3 خطوط ونختار مثلا كلوز بانل. لو تبغى ترجعها زي ما كانت من ويندو بنروح للورك سبيس ونروح نسوي ريست من هنا. تمام، الحين اللي بنسويه إننا عشان نشيل الصدى بنختار الإفكتس ونبحث عن دي ريفرب ونسحبه بكل سهولة للمقطع الصوتي اللي هنا. الآن قبل لا نشغل ونبدأ نشتغل عليه ونسوي إديت، نبغى نسوي بس كذا شيء، إننا بنحدد جزء معين مثلا من المقطع ونضغط على الآي، نروح مثلا هنا للنهاية ونضغط على أو بحيث إن نعيد هذا المقطع ونتأكد من الصوت بهذا الجزء. طبعا لو ما تبغى الاختصارات I و ممكن تضغط في الماوس رايت كليك وتختار مارك إن، تجي مثلا لنهاية المكان اللي تبغاه وتختار مارك أوت، ومتى ما تبغى تقدر تسوي لهم كلير إن أو أوت أو كل الاثنين مع بعض. هو مجرد إنه جزء نحدد عليه بحيث إن نسمع الصوت مرارا وتكرارا ونتأكد إنه الإعدادات كويسة. بعدها بنروح للبروجرام من هنا، اضغط على الزائد لو ما كان عندك اللوب تو بلاي باك واسحبه اللي هنا اللي هو هذا. تمام، واللي بنضغط عليه بحيث إن لما نضغط على بلاي بيستمر يعيد لنا نفس الجزئية هذه بعض الإعدادات اللي بتساعدنا بس عشان نحكم، وبدال ما نعدل الصوت يكون نخربه لا يكون نعدل عليه. فمن الدي ريفرب من هنا طبعا ممكن نعطل الإفكت بأن نضغط عليه كذا ونسمع المقطع بدونه، وفي طريقة ثانية نشيله من هنا نضغط على الإديت. من هنا بيكون الأماونت على طول عندنا 40%، طبعا ممكن نخليها 50-60، بس نسمع أول شيء المقطع الصوتي بدون أي أفكت بأن نضغط عليها من هنا، نضغط على السبيس بار على 3 نقط بحيث أن نشغل الفيديو ونضيف الصورة. لما نخلص نسوي لود للبرو. لو نبغى نسمعه بالتأثير 40% عشان نعرف هل نزود هل ننقص، نشيله من هنا بروجكت ونختار override البارامترز. طبعا أحسن كثير بالإفكت. ننزل على تحت، بعدها بنختار schedules والquantity. لازم نسوي أول شيء new schedule، نختار new types، ننزل على. فزي ما احنا شايفين الإفكت طبعا جدا بس برسنتج معينة عالجتنا المشكلة. طبعا ممكن نزود ونرجع نسمع، مثلا نخليها 50 ونشوف هل هي أفضل ولا لا. طيب نضغط على 3 نقاط ونضيف. طبعا لما تحس إنه بدأ ياخذ من صوتك رجعها، خلها 40، خلها يعني المهم إنك لما تيجي تعليها بس تسمع وتتأكد أيضا من الأوتو جين إنه عليه صح. هو الديفولت إنه بيجي عليه صح، بس لو شلته بالغلط اتأكد إنه تحط عليه صح بحيث إنه ما ياخذ من صوتك. بعدها الفريكونسيز من هنا طبعا أنا أختار الأولى بس لأنه الصراحة ما أعرف أتحكم باقيين، يعني يحتاج لها يعني بعض التكنيكاليتي اللي الصراحة ما أعرفها، فبس أختار اللي هو الأول، وهو الديفولت أصلا يجي على الأول. زي ما قلنا نشغل نسمع الصوت، خليها 50 في الصورة. لما نخلص نسوي لود للبروجكت ونختار override البارامترز، ننزل على تحت، بعدها بنختار. فبهذه الطريقة تقدر تسحب وتسمع الصوت وتتأكد إن الإفكت كويس أو ما خرب على مقطع الفيديو، وأيضا من هنا تسكره وتشغله بسهولة عشان تقدر تحكم حتى والفيديو شغال. فكذا لما تحط البرسنتج مثلا المناسبة، مثلا 80 schedules والquantity، أو نرجعها مثلا
بهذا الشكل. بس نسوي أول شيء نيو سكجول، نختار النيو تايبس، ننزل على التايب نكتب، نضغط على 3 نقاط ونضيف. طبعا صارت أحسن بكثير. الحين لما تخلص خلاص أضفت الإفكت وخلاص البرسنتج معينة، سكرها من هنا ونسوي كلير إن أند أوت، وصرنا كذا جاهزين وحلينا مشكلة الصدى من المقطع الصوتي. ثاني مشكلة شائعة بتكون تحصل لنا لما نيجي نصور الفيديوهات إنه يكون في صوت نويز أو إزعاج أو ضوضاء بالباك جراوند ونحتاج نشيلها. بالنسبة لي دايما لما أجي أصور الفيديوهات يكون المكان عندي هادي، لكن صوت مراوح الكمبيوتر جدا عالية، وللأسف سجلت واحدة من الفيديوهات سويت لها بوست لكن صوت الكمبيوتر مرة عالي. خلوني أسمعكم إياه. نفتحها ونختار اللون اللي احنا نبغاه. طبعا واضحة صوت مروحة الكمبيوتر لدرجة فعلا تضايق. فاللي احنا بنسويه بكل سهولة إنه بنضيف افكت، زي ما ضفنا دي ريفرب بنضيف افكت ثاني اسمه دي نويز، وبنتحكم فيه بنفس الطريقة اللي سويناها. خلونا أول شيء نضيف الافكت من هنا، نروح للافكت ونختار الدي نويز. بكل بساطة نضيفها على المقطع الصوتي، ونفس الشيء نقدر نتحكم فيها. ممكن ناخذ اللي هو نضغط على الاي، نختار مثلا مكان او بحيث ان ناخذ سكشن صغير، ونفتح اللوب تو بلاي باك بحيث ان نحكم عليه. طبعا الافكت عرفنا انه كيف نحذف، مو نحذف، كيف نسوي له توجل ان اند اوت، بس نلغي تاثيره. من هنا نضغط على الاديت ونختار نفس الشيء النسبة اللي نبغاها، مثلا 50، بس نسمع نتاكد انها اوكي. نختار اللون اللي نغيره، وتو نفتحها نختار اللون اللي احنا نبغاه. مثلا طبعا صوت الكمبيوتر جدا باين، نسمعها مرة ثانية، نغيره هذا اللون او نختار اللون، افتح نضغط على اوكي. كذا بدقيقة واحدة غيرنا. نختار اللون اللي نغيره، وتو نفتحها. طبعا هذا الافكت جدا ينقذني بهذه المواقف، واقدر اشيل النويز بس بتاثير واحد. وزي ما احنا شايفين ما هي اعدادات معقده وما تحتاج خبره مثلا في الصوتيات. كل اللي بنسويه ان نسوي دراج للدي نويز على الفيديو نفسه، اللي على عفوا المقطع الصوتي للفيديو، ونسوي له اديت ونختار برسنتج مناسبه. وزي ما شفنا بس اديت 50% كانت كفايه، واختبرناها بأننا نسكره من هنا ونفتحه بالضبط زي الدي ريفرب. وهذه الخطوات بكل بساطة. بعد كذا ممكن نشيل مارك ان اوت ونكون خلصنا. في تو افكت ابغى اقول لك عليهم بيساعدون انهم يرفعون جودة الصوت بشكل عام. ما في مشكلة معينة تنحل، لكن مجرد انه الصوت يكون افضل. الاول اسمه ماسترينج، وطبعا جدا سهل استخدامه. نبحث عنه من هنا ونسحبه للمقطع ونتحكم فيه طبعا زي باقي الافكت من الافكت كنترولز. ممكن يكون ما سحبته، نسحبه بهذا الشكل بيظهر عندنا. طبعا كل افكت نضيفه بيظهر عندنا بهذا الشكل، او ممكن نلغي او نحذف اللي نبغاه، نحدد عليه نضغط على ديليت، او ان نلغي الافكت من هنا. وايضا ممكن نعيد ترتيبهم، يكون هذا له تاثير طبعا باشياء ثانيه. المهم الماسترينج نجي على السيت اب، نضغط على اديت، ومن هنا نختار بس اللو شلف انيبل، نضغط عليه ونخلي الريفرب للصفر. طبعا نفس باقي الافكت ممكن نسوي ان اوت ونسمعه مرات متكررة، ونضغط من هنا بحيث ان نشوف بالتأثير او بدونه. نفتح الفيديو. هذا الفيديو طريقة جدا سهلة وبسيطة انك تغير الخلفية او الباك جراوند لاي كليب موجود عندك في البريمير برو. نحدد زي ما احنا شايفين انه صار صوت الفيديو اوضح بكثير. الثاني واحد ابغى اقول لك عليه اسمه هارد ليميتر. نفتحه من هنا نبحث عنه، نسحبه بنفس الشكل زي ما احنا شايفين بانت عندنا من الافكت كنترولز. نجي من هنا بس نضغط على الاديت. كل اللي بنسويه من البريست اننا بختار ليميت 2 -3، نضغط نغير الخلفية، نروح للافكت ونبحث عن. طبعا صارت جودة الصوت احسن بكثير. آخر شيء بقول لك عليه إنه لو تبغى ترتب هذه الإفكت بملف ثاني منفصل بحيث إنك ما تنساها، في طريقة جدا سهلة. نضغط في الماوس رايت كليك ونختار نيو كاستم بن، نسميه بالاسم اللي إحنا نبغاه، مثلا إفكت كنترول أو أي شيء إحنا نبغاه. تمام. بعدها اسحب الإفكت اللي تكلمنا عليها بحيث إنك ما تنساها، مثلا الدي ريفرب نسحبه من هنا. طبعا هذا الشيء ما راح يطلعه من الفولدر الخاص فيه، بس بيضيفه هنا. ونفس الشيء دي نويز، والماسترينج، وآخر شيء الهارد ليميتر.
نسحبها بهذا الشكل بحيث إنك ما تنساهم. طبعا نشيل من هنا على البحث بحيث إنك أصلا لو بحثت عنه بيطلع لك هنا وهنا. بس هذا شيء طريقة جدا سهلة وبسيطة بحيث إنه لما تجي تسوي إديت للفيديوهات ما تنسى تفتح هذا الملف الخاص فيك وتشوف لو تحتاج إنك تضيف واحدة من هذه التأثيرات. كمراجعة سريعة نستخدم تأثير الدي ريفيرب لإزالة أو لتقليل من الصدى، والدي نويز للتقليل من صوت الإزعاج أو الضجيج، والتحسين من جودة الصوت ممكن نستخدم الماسترينج والهارد ليميتر. بكتب لك أسمائهم في الوصف مع تأثيراتهم. طبعا هذه تأثيرات بسيطة بس في تأثيرات ثانية ممكن نستخدمها، هذه هي البسيطة وما تستلزم خبرة أو تكنيكاليتي بعالم الصوتيات. لو استفدت من الدرس اشعرني بالضغط على زر الإعجاب، وإذا عندك رغبة بالتعلم على 3D Architecture Animation تفرج على الفيديو اللي ظاهر لك على الشاشة. أتمنى لك كل التوفيق ونلتقي الفيديو الأسبوع القادم. في أمان الله.